بصح محمد لا لا، ما نديش فيه سكار، هذا وليدي يسحق يماه. كل حاجة اللي صارت à part، كل حاجة نخلوها في بلاصتها. دوك انا عندي 15 يوم من العيد حتى 15 يوم ما شفت محمد. عندي الحكم انايا بالجمعة نجي نرفدو من 10 تاع الصباح حتى غدوه ان شاء الله 5 تاع العشية. هضرت معاها، بعث لها 8 messages، ماش ترفد، نعيط لها ما ترفدش. الجمعة اللي فاتت باش ندير افتتاح، معليش ما خلاتوش يجي، ما هضرتش، ماشي مشكل. الجمعة هذه درك انايا رحت صباح ربي، انا نعيط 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 ما كان والو، نبعث في les messages حبطي محمد، ما كان والو. واختي جات parce que على بالي تقدر تصرا panique، قلت لها ارواحي، on sait jamais. انا ما نطلعش عندها باش نطبطب لها في الباب، لا لا، كاش ما زيد دير لك حكاية ولا فيديو كيما راهي دير كامل هكذايا، كل دور تحكي لهم حكاية ما كاش منها. هاي ال 11 غير بعد، دوكا كانت غير 20، يطبطبوا لها في الباب ما ترفتش، ما تفتحش الباب. c'est pas normal. دوك الاب هذا راه جاي يدي وليدو مهما كان السبب، parce que كي ندير فيديو تخرج هي فيديو تهضر وتحكي حكايتها. مهما كان السبب اللي عندك انت، على 10 تاع صباح ربي محمد نجي انا نرفدو نديه. اذا مرضتي، الا رحتي urgence، الا من تبلغي، كاين تليفون، الو راهو داوني urgence، راني طحت، راني تصاعدت، طاحت لي la tension، راني في السبيطار فلاني. سبحان الله، parce que دوكا شغل تقول لك ندير انا غرضي ومن بعد نخرج، ولا ما قدرتش نوض، كنت راقده. لا لا، انا دوك وليدي نجي ندي خطره في 15 يوم، نجي على 10 تاع الصباح نلقاه واجد. علاش نلحقوا دوك باش نهضروا في les réseaux واش كاين واش ما كاش؟ وانا normal ما نهضرش كامل الامور هذوما، بصح هي à chaque occasion يجون. دوك انا par exemple نخدم في المحتوى تاعي، نوقف الشركة تاعي على رجليها، من بعد ما كيما يقولوا دارت لي تشويه تاع السمعة هذيك، يزيدوا يجوك نفاقه، يزيدوا يجوك حبيت pirater لها compte. واش ن pirater لك compte؟ انا لا بيك انا باش ن pirater لك compte. انا الحكاية صرات، غميت، رحت تزوجت، كملت حياتي، السلام عليكم. هضره ما هضرتها. لا لا، يجبدوكم كامل جوايه باش تولي تجي تهدر. دوك هذه الحقيقه، ما تجوش انا تبعتوا لي chaque fois هي تحكي لكم حكاية منها، راني نحوس على الكرا باش نقوت وليدي. انا وليدي نصرف عليه وراني نخدم. انا علاش قريب درت accident في ليبيا؟ وعلاش كيما يقولوا sacrifié حياتي على جال وليدي، وبين بلا جال كيما يقولوا مرتي. هذه هي، على جال الدار تاعي وحدي. الراجل كي يخرج يخدم ي sacrifier عليه من ي sacrifier؟ ي sacrifier على دارو. ومن بعد كي يولي soi-disant هذاك تولي تدخل، ما كان ندخلوا في les détails هذوك، soi-disant تاع انت تخدم تهمبر، ومن بعد تولي حكاية تاع اهمال اللي يحكوا فيها هذاك كل دوره. اهمال، الراجل يخرج يهمبر على جالكم، شنو يخرج يدير مسكين الراجل باش هما ذاك يتلقى المعاملة هذه؟ لا حول ولا قوة الا بالله. هذه هي، باش الواحد يدور لخدمته، باش كيما يقولوا الناس يعرفوه كمثال، الله يبارك، كان بطابونه وبدا هكذا، قالوا لا احنا ثاني نقدروا نخدموا. صراحة عفسه كيما هذه قلت ما نخسرش في ال carrière تاعي. non، message من les pages هذوك كيما قلت تاع دعاوي الشر. الحقيقة كيما يقولوا كامل ما يهضروهاش، يهضروا غير الباطل ويحبسوا، parce que على بالي واش كاين. هشام ما عندهمش مشكل مع par rapport طلق ولا تزوج، عندهم مشكل par rapport هو هذا الانسان اللي نجح، رانا لقينا له سبه كيفاش نقدروا نتوشيوه. وكل شيء ما عند ربي والحمد لله. هذا ما كان، هذا واش نقول لكم.